كل عام وأنتم بخير بمناسبة المولد النبوي الشريف، وبالمناسبة السعيدة دي قررت أعمل معاكم التلبينة النبوية. كل اللي هنحتاجه 3 كوبايات من اللبن الحليب الفاتر، عليهم 3 معالق كبار من الشعير، 5 معالق كبار من العسل النحل، على نار هادية تقليب مستمر لغاية ما القوام يبقى كريمي بالشكل ده، ونقدمها في الكاسات أو في الطواجن أو في الأكواب بتاعتنا، وتتزين بالمكسرات أو بقطع التمر مع رشة بسيطة من القرفة ورشة بسيطة من العسل النحل. وممكن نستبدل العسل النحل بالسكر في التحلية، والرسول عليه الصلاة والسلام وصى بيها لأنها غذاء للروح والقلب، وكمان بتقوي المناعة وبتعالج من الاكتئاب والحزن، وصحتين وعافية على قلوبكم.